كاف فتحة لام سكون كل. عين كسرها سكون عه. كالعه. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 11. تدريبات على السكون. كاف فتحة لام سكون كل. عين كسرها سكون عه. كالعه. نون كسرة لام سكون نل. كالعه نل. ميم فتحة نون سكون من. كالعهن المن. فا ضمة واو سكون فو. كالعهن المنفو. شين كسرة شي. كالعهن المنفوش. لام فتحة يا سكون لي. لام فتحة لا. ليلة. تا ضمة لام سكون تل. ليلة. قاف فتحة دال سكون قد. ليلة القدر. را كسراري. ليلة القدر. همزة فتحة خا سكون أخ. را فتحة را. أخرى. جيم فتحة جا. أخرج. تا كسرة لام سكون تل. أخرج تل. همزة فتحة را سكون أر. أخرجت الأرض. ضاد ضماض. أخرجت الأرض. ميم كسرة نون سكون من. همزة فتحة ها سكون من لام كسرة لام سكون لل. من أهل كاف كسرة كي. من أهل الكي. تا فتحة ألف صغيرة تا. من أهل الكتاب. با كسرة بي. من أهل الكتاب. عين كسرة نون سكون عن. دال فتحة دا. عند. ذال كسرة لام سكون ذل. عند ذل. عين فتحة را سكون عر. عند ذي العر. شين كسرة شي. عند ذي العرش. يا فتحة ميم سكون يم. نون فتحانة. يمنى. عين ضمة واو سكون عو. يمنعو. نون فتحة لام سكون نل. يمنعون ميم فتحة ألف سكون ما. يمنعون الماء. عين ضمة واو سكون عو. يمنعون الماعو. نون فتحانة. يمنعون الماعون. واو فتحة و. ها ضماه.
وهو واو فتحة لام سكون وال وهو ال غين فتحة غ وهو الغ فا ضمة واو سكون فو وهو الغفو را ضمة لام سكون رل وهو الغفور واو فتحة و وهو الغفور الو دال ضمة واو سكون دو وهو الغفور الودود دال ضمة دو وهو الغفور الودود ذال ضمة لام سكون ذل عين فتحة را سكون عر ذو العر شين كسرة لام سكون شل ذو العرشل ميم فتحة ما ذو العرش الم جيم كسرة يا سكون جي ذو العرش المجيد دال ضماد ذو العرش المجيد لام فتحة لا قاف فتحة دال سكون قد لقد خا فتحة خ لقد خ لام فتحة قاف سكون لق لقد خلق نون فتحة لام سكون نل لقد خلقنا همزة كسرة نون سكون إن لقد خلقنا الإن سين فتحة ألف صغيرة سا لقد خلقنا الإنسان نون فتحة لقد خلقنا الإنسان فا كسرة يا مد في لقد خلقنا الإنسان في همزة فتحة حا سكون أح لقد خلقنا الإنسان في أح سين فتحة س لقد خلقنا الإنسان في أحسن نون كسراني لقد خلقنا الإنسان في أحسن تا فتحة قاف سكون تق لقد خلقنا الإنسان في أحسن تق واو كسرة يا سكون وي لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقوي ميم كسرتين من لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم همزة فتحة عين سكون أع طا فتحة يا سكون طي أعطي نون فتحة ألف صغيرة نا أعطينا كاف فتحة لام سكون كل أعطينا كل كاف فتحة واو سكون كو أعطيناك الكو ثا فتحة ثا أعطيناك الكوثر را فتحة را أعطيناك الكوثر همزة فتحة ألف مد لام سكون آل همزة فتحة ألف صغيرة آل نون فتحة نا
الآن